السلام عليكم. شوف des toilettes. شوف c'est des toilettes publiques هادو. نيك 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 يا صاحبي، نيك نيك شغل اللوكس. شوف شي باش داك le sol حيرة. وما تخلص والو، راك فاهم؟ كي شغل تقضي حاجتك بالمجان. ما كان واحد هنا في la caisse. Eh oui، شفت كي دايرة الحالة.